السؤال رقم 1. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي ألف. هذه العلامة تمنع الجولان في هذا النهج للعربات المعدة لنقل البضائع والتي يتجاوز وزنها الجملي 3.2 طن. يمكنني الدخول في هذا النهج لأن الشاحنة الخفيفة هي عربة معدة لنقل البضائع لا يتجاوز وزنها الجملي 3.2 طن. السؤال رقم 2. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي ألف. أسير بمعبد ذي اتجاه واحد كما يبينه الخط المتواصل الأيسر والأرض المسطحة الوسطى. لا وجود لعربة أخرى بصدد مجاوزتي. يمكنني الشروع في مجاوزة السيارة الحمراء. السؤال رقم 3. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي باء. يحجر التوقف أو الوقوف على الرصيف لأنه يضايق سير المترجلين. السؤال رقم 4. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي جيم. هذه العلامة ذات الخلفية الزرقاء تبين الاتجاهات المؤمنة بالطريق السيارة. السرعة القصوى المسموح بها محددة ب110 كيلومتر في الساعة. السؤال رقم 5. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي ألف. عند توقيف وتثبيت العجلات أثناء الفرملة تنزلق العربة على المعبد ولا يمكن للسائق التحكم في مسارها وبالتالي تزداد مسافة التوقف. يجب التخفيض من الضغط على دواسة الفرامل لإعادة التحكم في مسار العربة والتقليص بهذه الكيفية من إمكانية الانزلاق والاصطدام. السؤال رقم 6. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي باء. تعلن هذه العلامة عن مفترق طرقات ذي اتجاه دوراني. يجب علي قبل التوغل ترك الأولوية إلى العربات التي تسير داخل المفترق، إذن العربات القادمة من اليسار. السؤال رقم 7. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي ألف. ضوء تغيير الاتجاه هو من أهم الوسائل للتخاطب مع بقية مستعملي الطريق. استعمال ملائم وفي الوقت المناسب لهذا الضوء يساهم في الحفاظ على سلامة كل فرد. هكذا يمكن استعمال ضوء تغيير الاتجاه قبل المجاوزة من إعلام السائق الآخر عن نيتي في ذلك. السؤال رقم 8. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي جيم. يمنع الدخول لهذا الطريق من اليسار على العربات المعدة لنقل البضائع والحافلات. لا تخص هذه العلامة السيارات الخاصة. يمكنني إذن الانعطاف إلى اليسار أو مواصلة السير إلى الأمام. السؤال رقم 9. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي باء. عند إثبات الحالة الكحولية يتم توقيف العربة على الفور. لا يمكن للسائق المغادرة إلا في صورة زوال المخالفة أو وجود سائق آخر قادر على السياقة. السؤال رقم 10. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي باء. يسمى المسلك الذي أسير به مسلك التخفيض من السرعة. يمكن هذا المسلك من التخفيض من السرعة خارج المعبد الرئيسي، وذلك لتفادي خطر الاصطدام. حتى في صورة الخطأ في اختيار الاتجاه يجب علي مواصلة السير بهذا المسلك. يمكن دائما الرجوع إلى طريق السيارة باستعمال المحول القادم.
أتفادى هكذا القيام بمناورة خطيرة، خصوصا وأن هناك من يتبعني عن قرب. السؤال رقم 11. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي جيم. تخص نهاية منع المجاوزة العربات المعدة لنقل البضائع التي يفوق وزنها الجملي المرخص فيه أو وزنها الجملي الناقل المرخص فيه 3500 كيلوغرام. السؤال رقم 12. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي ألف. هذه العلامة تعلن عن مسلك أو سبيل إجباري للدراجات، تبين اللافتة موضع السبيل. يجب على الدراجات والدراجات النارية الصغيرة استعمال هذه المسالك الخاصة بها، إلا إذا كانت مجهزة بمجرورة أو بعربة جانبية. السؤال رقم 13. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي جيم. جهاز الفرملة ضد التعطل ABS هو جهاز يمنع تثبيت العجلات أثناء الفرملة. يمكن هذا الجهاز من المحافظة على التحكم في مسار العربة أثناء الفرملة، ولكن لا يمكن من التخفيض بصفة ملحوظة من مسافة الفرملة. السؤال رقم 14. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي جيم. في غياب علامات تنطبق قاعدة الأولوية إلى اليمين. تتم أولوية مرور العربات كما يلي: العربة القادمة من الأمام، ثم العربة القادمة من اليمين. أمر في المرتبة الثالثة للانعطاف إلى اليسار. السؤال رقم 15. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي جيم. تحافظ هذه العربة على استعمال أضواء الطريق رغم وجود أمامها. يمكنني استعمال المنبهات الضوئية لكي يطفئها ولا يبهرني. وفي صورة عدم إطفاء أضواء الطريق رغم كل هذه التنبيهات، ينصح بالتخفيض من السرعة وتوجيه النظر إلى الجانب الأيمن للمعبد. السؤال رقم 16. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي ألف. هذه العلامة المكملة باللوحة السفلية تعني أن التوقف والوقوف ممنوع بداية من العلامة. يمكنني إذن التوقف أو الوقوف بالمكان الشاغر قبل العلامة. السؤال رقم 17. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي ألف. تعلن هذه العلامة عن منع الجولان على العربات الناقلة لكمية معينة من مواد يمكنها تلويث المياه. توضع هذه العلامة وتحذر من أن الطريق الذي نسير به يحاذي نهرا أو بحرا. السؤال رقم 18. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي باء. في صورة وجود الإسعافات على عين المكان فلا ضرورة للتوقف ومضايقتهم، بل يستحسن المرور بحذر وعدم تعطيل الجولان بمكان الحادث. السؤال رقم 19. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي ألف. النقوش هي الأخاديد والأشكال المنقوشة بطوق الدوران، وهي تمكن من إخلاء الماء من الطوق. يجب أن تكون هذه النقوش ظاهرة بكامل مساحة طوق الدوران، وأن لا يقل عمق الأخاديد الأساسية عن مليمتر واحد بأكثر من نقطة واحدة من مجموع 4 نقاط موزعة على حد سواء تقريبا. لا تنتظروا هذا الحد لتعويض الطوق المطاطي. السؤال رقم 20. لم تجب عن السؤال.
الإجابة الصحيحة هي ألف. يمكنني التنبيه السريع بالتداول بواسطة أضواء المقاطعة وأضواء الطريق قبل الشروع في عملية المجاوزة، وهكذا يتم تنبيه المستعمل الآخر بوجودي وبنيتي بالقيام بعملية المجاوزة. السؤال رقم 21. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي ألف. جهاز الفرملة ضد التعطل ABS هو جهاز يمنع تثبيت العجلات أثناء الفرملة. لا يهتم السائق بتقدير كمية الضغط على الفرامل، بما أن كل عجلة مجهزة بمقدر السرعة وبحاسب. يجب إذن الفرملة بقوة منذ البداية والمحافظة على الضغط حتى التوقف. السؤال رقم 22. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي باء. تغلب إشارات العون العلامات، ويعتبر عدم احترامها جنحة، ويتعرض مرتكبها إلى السجن وسحب رخصة السياقة وخطية مالية هامة. السؤال رقم 23. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي ألف. عند عبور منعرج خطير بطريق ضيقة يفضل الإعلان عن وجودي. السؤال رقم 24. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي ألف. تشير هذه العلامة إلى أنني أتمتع بالأولوية بالنسبة للعربات القادمة من الاتجاه المعاكس. يمكنني إذن التوغل قبل الشاحنة الخفيفة. السؤال رقم 25. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي باء. هذه العلامة ذات الشكل الدائري والخلفية الزرقاء هي علامة جبر، تجبر مستعملي الطريق على الانعطاف إلى اليمين بالمفترق القادم. السؤال رقم 26. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي جيم. على إثر حادث يجب إخلاء العربة من المعبد ومحيطه في أجل لا يتجاوز 7 أيام. عند تجاوز هذا الأجل يتم إيداع العربة بالمستودع البلدي. يتحمل المالك مصاريف النقل والحجز بالمستودع. السؤال رقم 27. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي ألف. تذكر هذه العلامة مستعملي الطريق بتحديد السرعة المعمول به بهذا الطريق. تجاوز هذا التحديد للسرعة ب30 كيلومتر في الساعة ينجر عنه خطية مالية هامة. السؤال رقم 28. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي باء. يجب على مستعملي الطريق الذين يغادرون مسلكا خاصا أو سبيلا غير معبد ترك الأولوية إلى العربات الموجودة بالطريق التي يعتزمون التوغل فيها. السؤال رقم 29. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي جيم. عندما تشتغل الأضواء بكيفية عادية يجب علي أخذ بعين الاعتبار الإشارات المعلن عنها بالأضواء. الضوء أخضر يمكنني عبور المفترق. السؤال رقم 30. لم تجب عن السؤال. الإجابة الصحيحة هي ألف. لا يؤدي مخمد غير صالح دوره الأساسي المتمثل في الحفاظ على التصاق الأطواق بالمعبد رغم عدم استواء المعبد. تعوض الأطواق المطاطية إذن جزئيا خلل المخمد
وتتهرى بسرعة وبكيفية غير عادية.